السلام عليكم الإخوان. إن شاء الله تكونوا بخير كامل الناس كاملين. كاين ناس بزاف قالوا لي قول لنا كيفاش ورينا كيف يديكلاري ولا بروميير فوا، يعني ديكلاراسيون بابي ماشي تاع دوموندي ان نيميرو فيسكال يا بغي تستنى وقادر يقولوا لك لا. ليسونسيال اول حاجه نبداو بها راح نوري لكم لي دات ليميت تاع ديكلاراسيون بالنسبه ل 2020. وين راهي فان دو ديكلاراسيون دات فان. فوالا بالنسبة للديبارتمون هذه تاعها لو سيرفيس دو ديكلاراسيون اون ليني سورا اوفير ابارتير لي دات دي ليميت دو ديكلاراسيون فاريو. داكور هذه تاع لي ديكلاراسيون اون ليني. حنا اوني لو 5 ديجا لي ديبارتمون تاع اللي يبداو من 01 حتى ل 19 ففضت لا دات نتاعهم. مازال لي ديبارتمون من لو 20 حتى 54 هذه سي لا دات ليميت سي جوسكا لو 8 جوان لندي تاع بلندي. ولي ديبارتمون من 55 حتى 976 هذو اللي يعنيونا اكثر كيما 75 93 92 78 76 هذوما عندهم حتى لو 11 جوان لا ديكلاراسيون تفض. هذه لا ديكلاراسيون اون ليني. وبالنسبة les déclarations papier parviendront à partir de 20 avril. La date limite de réception est fixée au vendredi 12 juin. Voilà إخوان، عندكم سمانة في يدكم حاجة سهلة أخرى راح نوريكم كيف تيليشارجيو لو فورميلير 2042 بالنسبة تاع العام هذا. يعني احنا في 2020 يعني راح نديرو الان ديكلاراسيون تاع العام اللي فات. كل عام ديكلاريو العام اللي فات واش دخلونا ريفوني. باغ اكزومبل 2020 يعني ديكلاريو واش دخلوا لكم الدراهم من لو 1 جانفي حتى لو 31 ديسمبر 2019 باش نكونوا متفاهمين. هذو كامل ما يهموناش ليسونسيال. نروحو ديريكت نوريكم سي كوا لو فورميلير. بعد تكتبوا فورميلير 2042 سيتو هاك. كليكيو على الاولى بعد مانيش عارفه لا كونيكسيون شويه ناقصه عندي. نديرو 4G فورميلير هاوكتي طلعوا شويه. هذا الاول فورميلير 2042 ديكلاراسيون دو ريفوني. كليكيو لهنا يخرج لنا لو فورميلير هاوليك هنا. نوريكم كيفاش تعمروه فيت في. قلنا يا اخي احنا قلنا باللي 2020 ديكلاريو تاع لي ريفوني تاع 2019 هاي 19 مكتوبه لهنا. يعني l'essentiel نبداو. vous disposez d'une déclaration pour la première fois. يعني أول مرة ديكلاري دونك تكوشي لهنا. وهذه اللي بالنسبة للناس اللي مديكلاريا ديجا من قبل وتحب تديكلاري أوسي بار بابيي ما تكوشيش في هذه وتكتب لهنا نيميرو فيب نيميرو فيسكال ولا نيميرو فيسكال تاع الكونجوا أوسي بالنسبة للناس متزوجة. l'essentiel حنا اللي يهمنا هذه لي فيديو لا فيديو بالنسبة للناس اللي أول مرة راح تديكلاري. ولازم يكون عندك على الأقل أكثر من على الأقل 6 شهور لهنا في فرنسا بعد تقدر تديكلاري. وكيفاش تقدر تبرهن لهم هذه عن طريق لاتيستاسيون ديبرجمون. أي لتحت خلا في الورقة الأخرى مكتوبة لاتيستاسيون ديبرجمون. يعني السيد اللي مبرجيك ولا السيد اللي كاريلك يعطيك لو باي. يعني كي تدير نتا لا دات هما يقدروا يعرفوا اسكو في لا دات هذه يعني قبل 6 شهور كنت هنا ولا لا. هذه هي ايطا سيفيل. نبداو عندنا ديكلارون 1 ديكلارون 2. هذه بالنسبه للناس متزوجه.
الزوج يدير ديكلارون ان مسيو، يدير له نو دو نيسونس. نو دو نيسونس يعني اللقب تاع الولادة، ماشي يعني بالنسبة للمرأة، المهم ليسونسيال اللقب تاع الولادة. نو دو نيسونس، برينو، دات دو نيسونس، ليو دو نيسونس، كومين او بي سيني ان اترونجي، نيميرو تاع التليفون، ابخي لو ميل. كيف بالنسبة للناس المتزوجة كيف ديكلاري لهنا مدام. بالنسبة للزوجة الاسم، اللقب، تاريخ الميلاد، ديبارتمون، لا كومين، نيميرو التليفون تاعها وبوت ميل تاعها. نروحو لادريس او 1 جانفي 2020، يعني اسكو بدلتو لادريس تاعكم ولا لا. المهم ديروا لادريس تاعكم تاع 1 جانفي، تكتبوا هنا لادريس كومبلي، لا كومون، كود بوستال، وتكتبوا هنا ستاتيو تاعكم. اللي الدار ملكو يكتب بروبريتير، اللي كاري يكتب دير لوكاتير، اللي مع الناس يدير كولوكاتير، ولا الناس اللي مبرجة دير ايبرجمون غراتويتمون. باغ اكزومبل لي زيتيديون، ولا واحد ساكن عند اختو، ولا وحده ساكنه عند اختها، ولا وحده ساكنه عند عائله، حاجه كيما هكا. لو نو دو بروبريتير لهنا لازم نكتبوه سي كي، و بيان لو نو دو كولوكاتير، يعني هادي ولا هادي وحده منهم. شونجمون دادريس، قالك اسكو ديميناجيتي ولا لا في 2019. اذا ديميناجيتي دير لو شونجمون دادريس تاعك لهنا وقتاه، واش من دات، واش من يوم اللي بدلتي فيه، وين رحتي. vous avez changé l'adresse en 2020، يعني في 2019 ولا 2020. إذا كاين شونجمون دادريس ديري عليه. après لهنا contribuer si aucun de vos résidences principales. دونك هنا في الدار باغ اكزومبل اذا كنتي كاري وعندكم تلفزيون في الدار محتم تكوشي عليها، كون ما تكوشيش عليها هذه قادر يكون كونترول ولا حاجه يديروا لكم غرامه. هما ليسونسيال، المهم التلفزيون محطوط، كون يدخلوا يلقاو التلفزيون محطوط وتقول لهم باش نستعمل فيه ولا نتفرجوا فيه يوتيوب ولا حاجه، ما يستعرفوش. اللي عنده تلفزيون في الدار صغير ولا كبير يكوشي هذه، وخاصة اللي ما يكوشيهاش هو اللي قادر يكونتروليو. هنا السينياتور دو و دي ديكلارون، اذا كان واحد برك ماشي متزوج يسيني غير هو، سي متزوجين يعني الراجل والمراه يسنيو للزوز، تكتبوا واش من بلاصه، وتكتبوا هنا لو واش من التاريخ. Si vous souscrivez une déclaration d'impôt sur fortune immobilière, هذه نو. ولهنا لا سيتياسيون تاعكم تاع en 2019، سيتياسيون du foyer fiscal en 2019، يعني في 2019 من 1 جانفي 2019 حتى الاخر، ولا من مارس حتى الاخر، سا ديبون، قادر تكون جيتو جداد حاجه كيما هكا. ليسونسيال ديروا لو ستاتيو تاعكم ماريي، ديفورسي، باكسي، سيليباتير، فوف. ابخي سي مارياج وقتاش لا دات، اذا كان في 2019 ديروا لهنا وديروا لهنا. اذا كان مارياج ديروا لا دات، واذا كان باكس ديروا لا دات. واذا كان مثلا واحد متزوج مع فرنساويه وعندها ديجا مديكلاريا من قبل، تحط لهنا لو نيميرو تاعها فيسكال، بيسك واحد عنده الورق حاجه باينه يكون مديكلاري من قبل. هذه سي سيور اي سيغتان بالنسبه للزوج ولا بالنسبه للزوجه، الزوج الفرنسي ولا الزوجه الفرنسيه، ولا المهم اللي عنده الاوراق. لهنا vous optez pour la déclaration séparée de vos revenus. لهنا اذا كان ديفورس ولا سيباراسيون، ولا كل واحد يعني الزوج ديكلاري واحد والزوجه ديكلاري واحده، تكوشيو لهنا وديروا لا دات مثلا اللي وقتها تسيباريت، ولا وقتها صرا ديفورس، ولا وقتها مثلا واحد من الزوج ولا الزوجه ماتوا، ديروا هنا لا دات تاعها مكتوبه ديسي ديكلارون ولا ديكلارون دو. après situation pouvant donner suite à demi-part supplémentaire.
vous vivez seul au 1er janvier ou en cas de démarcation et vous aurez un enfant majeur non rattaché ou mineur imposé. Vous avez élevé cet enfant pendant au moins 5 années au cours desquelles vous vivez seul. هذه بالنسبة للناس اللي ساكنين وحدهم وعندهم الطفل après l'âge عندهم مثلا طفل متبنينه لمدة 5 سنين. Vous avez élevé cet enfant pendant au moins على الأقل 5 سنين كي كنتي ساكن وحدك. هذه مثلا واحد يكون سيليباتير، لو كان الأول سيليباتير ديفورسي سيباري فوف، يعني ليسونسيال كي يكون ستاتيو واحد من هذوما ويكون الشخص متكفل عنده واحد عنده ابن ولا زوز أكثر من 5 سنين وهو متكفل به يكوشي على هذه. ابخي هذه تيتولار دو بونسيون، هذه اللي عنده لانفاليديتي يكوشي ولا لا. votre conjoint ou votre décédé après titulaire de la corde de combattant ou d'une pension militaire d'invalidité. كل هذه تخص الناس الكبار اللي عنده أكثر من 74 سنة واللي عنده الكارت تاع الكومباتون ليسونسيال يكوشي له واحدة من هذوما. من بعد parents isolés. Vous êtes célibataire, divorcé, séparé, vous vivez seul avec vos enfants ou des personnes invalides qui sont vos toits. Donc إذا كانت الحالة تاعك سيليباتير ولا ديفورسي ولا سيباري في الدات هذه من 1 جانفي حتى ل 31 ديسمبر تكوشي على هذه، سينو ما تكوشيش. Enfants à charge, nombre d'enfants non mariés de moins de 18 ans. لهنا تكتب النومبر دونفون اشارج بعد لو اف، تحت لهنا في هذه في بلاصة الاف تكتب له نومبر، وجوست تحت في لي 6 كاز هذو تكتب لي دات دو نيسانس تاعهم، قادر يكونوا 2 ولا 3، مثلا 2003 في الكازا الاولى، 2006 في الكازا الثانية. هذه دون enfant titulaire de la carte d'invalidité، اللي اذا طفل من الاولاد هذو عنده كارت d'invalidité تكوشي لهنا وتكتب لي دات تاعو شكون. Après renseignement sur vos enfants de 15 à 18 ans. هذه الأولاد اللي عندهم العمر ما بين 15 و 18 سنة، ديروا المعلومات تاعهم، لو نو لو برينو لا دات دو نيسونس، إذا كانوا 4 مثلا ولا أكثر هذه تقسموها هكا على اون دو وتكتبوا الجهة الأولى، الجهة الثانية، الجهة الثالثة، الجهة الرابعة. فوالا. Après enfants à charge en résidence alternée. هذه par exemple كي يكونوا مثلا en divorce ولا séparés ويكونوا ساكنين ما بين هكا وهكا، عند الأب وعند الأم، مثلا سمانة وسمانة. nombre d'enfants non mariés de moins de 18 ans. إذا كان طفل يعني en résidence alternée ديروا لهنا تكتبوا شحال من واحد ولا 2 وتكتبوا لهنا الأعمار تاعهم لتحت. وكيف إذا كانوا عندهم لانفاليديتي ولا لا، في بلاصة الإي تكتبوا شحال، وفي بلاصة 3 هذوك اللي لتحت تكتبوا لا دو نيسانس تاعهم. لهنا نو اي ادريس دو لوتر بارون، يعني مادام اون ريزيدونس الترني مادام اون ريزيدونس الترني سا فو دير المرأة ساكنة وحدها والراجل ساكن وحده. دونك ديروا لو نو اي لادريس دو لوتر بارون. مليح. ولهنا كيف يعني نتوما تخيروا يا ريزيدونس الترني ولا ساكن عند المرأة برك ولا ساكن عند الراجل وحده، سا ديبون، مش تعمروهم كامل، تعمروا انفون ا شارج ولا انفون ا شارج اون ريزيدونس الترني حسب لو كا تاع الولاد تاعكم. قادر يكون واحد ا شارج ديريكت والاخر يكون
ou résidence alternée, ça dépend. هنا renseignement sur vos enfants كيف autre personne invalide. هذه سي كاين مثلا عباد اخرين ساكنين معاك في الدار، مثلا امك ولا باباك ولا حاجه كيما هاك، ويكون عندهم لا كارت انفاليديتي، تكوشيو لهنا مثلا امك وباباك وفي زوز عندهم لا كارت انفاليديتي، تكتب هنا في الار مثلا زوز، وتكتب ابخي لي دات دو نيسونس تاعهم، ابخي دير لو نون برينون دات دو نيسونس تاع السيد الاول تاع السيده الثانيه. Après les rattachements en 2019 d'enfants majeurs ou mariés, nombre d'enfants célibataires majeurs son enfant. تحسبوها ديروا لهنا يعني الولاد اللي سيليباتير ماشهم متزوجين، ولا قادر تكون المرأة تاعو ميتة، ولا قادر يكون ديفورسي ليسونسيال بلا ولاد، تكتب في بلاصة الجي هنا شحال. Après nombre d'enfants mariés, paxé d'enfants non mariés chargés de famille. Nombre d'enfants mariés ولا paxé. وهذه هي العكس، إذا كان عندك أولاد متزوجين ولا دايرين لو باكس، كيف تكوشي لهنا، إذا ما كانش سي بون، ولهنا تكتب سي كوا شنو هما، شكون هما الأسامي تاعهم، لو نو لو برينون لا دات لوخر مدام ولا مسيو. هذه سهلة خلينا منها. هنا كش ما كان انفورماسيون تزيدوهم من لهنا، ما يعني ما تقدروش تكوشي ولا حاجة كيما هكا، كش ما كان دي انفورماسيون تزيدو تكتبوها من لهنا. Après coordonnées bancaires, joignez obligatoirement relevé d'identité bancaire, vos coordonnées bancaires. Bon, pour le coordonnées bancaire, اللي عنده ليفريا يدير لو ريب تاع لو ليفريا، اللي عنده كاش بنكة تاع فورتينيو ولا ان 26 ولا بورسولاما ولا اي حاجة، يدير لو ريب تاعها، الفوتوكوبي تاع الريب ويحطها مع الدوسي. ابخي هنا تريتمون سالير بونسيون رونت، إذا كان السيد خدام ولا السيدة خدامة، هنا ديكلارون 1 وهذه ديكلارون 2، وهذه une personne à charge une deuxième personne à charge، يعني هذو كامل. مثلا شوف ديكلارون الأول هو الزوج، ديكلارون الثاني الزوجة. premier personne à charge يعني مثلا عندك ولدك ويخدم مثلا عنده شهرية، حتى هو يديكلاري لهنا. وإذا كان زوز يعني دوزيام بيرسون à charge، كيف يديكلاري. والديكلاراسيون وين في الأولى تريتمون اي سالير، تحطوا لو نت. تريتمون اي سالير. وكاين مثلا اللي عنده ان بونسيون روتريت ولا رونت كيف مثلا واحد منهم يديكلاري هنا ولا ديكلاري هنا. ليسونسيال هذوما تقراوهم وحدكم وديروهم، ما نقدرش انا باش ما نطولش عليكم بزاف، ندير لكم غير المعلومات المهمه. واللي عنده كاش مشكل ولا حاجه يخلي لي تعليق ونعاونو، ماشي مشكل يوجه له. راه كل شيء واضح، يحب واحد يعرف شو يقرا الفرنسي ويعمر اسيتو. هنا ريفوني دي فالور اي كابيتو موبيليي، هذه بالنسبه للناس اللي عندها ديار تكري فيهم يتو، ماهيش يعني مهمه بزاف. كيف غان دو سيسيون فالور دروا سوسيو اي غان سيميلي، هذه ما تخصناش. ريفوني فونسيي كيف épargne retraite non, réduction d'impôt non. هذا prélèvement à la source déjà payé, retenu à la source sur les salaires. هذه ما تخصش واحد من ديكلاري أول مرة. Après là, si vous déposez une déclaration de revenus pour la première fois, complétez ce formulaire et fournissez les documents indiqués. Si vous êtes locataire ou colocataire, هنا ديروا مع هذا الفورمulaire تاعكم ديروا له une copie du contrat de bail de votre logement تاع العام ديسمبر 2019 تاع العام اللي فات. وإذا كان si vous êtes hébergé à titre gratuit كما قلنا قبيلة، copie de dernier avis de taxe d'habitation ou de taxe foncière
ou la contrat de bail de la personne qui vous hébergez au 31 décembre 2019. En plus, attestation d'hébergement, voire au verso, signé par la personne qui vous hébergez. هذه l'attestation راكم تلقاوها لتحت. Après, si vous résidez dans un hôtel, الناس اللي ساكنة في l'hôtel مول l'hôtel يعطيهم une attestation d'occupation d'une chambre, والناس اللي مديكلاريا في الفوايي كيف يعطيهم une attestation délivrée par le foyer, والناس اللي دوميسيل دايره الدوميسيل تاعها في السي سي اي اس يعني في السنتر كومونال داكسيون سوسيال ولا دان اورغانيزم اغريي باغ اكزومبل هذوك اللي يديروا دوميسيلياسيون تاع ب 30 اورو يعطيوك اون اتيستاسيون ديليكسيون دو دوميسيل. ابري سي vous êtes rattaché jusqu'à maintenant هذه بالنسبه لي زيتيديون ولا واحد عنده لي بارون تاعو لهنا وكلش ومازال ساكن عنده مراتاشي معاهم يدير له نو برينون تاع لي بارون لي دو والادريس تاع لي بارون تاعو. هذه هي لاتيستاسيون ديبرجمون اللي هضرنا عليها، ما كان لا تكتبوا تعمروا هذه ديريكت. لي سوسينيي يعني الناس اللي مالين الدار باغ اكزومبل ديروهم لي دو اذا كان راجل متزوج. دوميسيل لادريس تاعهم سي كوا دوميسيلي ا اتيست افوار ايبرجي، هذه نتا السيد اللي راح يديكلاري ولا السيدة ولا السيد والسيدة لي دو وكتاش الور دوميسيل دوبوي لو. هذه هي لا دات مهمة جدا، يعني هذه هي لا دات اللي يقدروا يحسبوها. مثلا هنا لازم تكون قبل ماي سينو ما تقدرش تديكلاري، لازم هنا كدير لا دات تاع ليبرجمون لازم تكون قبل ماي سينو ما عندكش الحق تديكلاري باسكو لازم يكون على الاقل 6 موا. في يعني وش من مدينة لو ابخي سيناتور. فوالا هكا نكونوا كملنا هذا الفورميلار. ابري شاديرو هذا الفورميلار طبقوه على زوز الورقي هذو تامبريميوهم 6 وراقي طبقوهم على زوز، تزيدوا ان كوبي تاع الباسبور ولا لا كارت ديدونتيتي ولا ليسونسيال حاجه فاليد، وتزيدوا لهم لا كارت تاع السيد اللي مبرجيكم اذا كان اتيستاسيون ديبرجمون مع الكوبي دو باي اللي قلنا عليها. المهم اللي هضرنا عليهم قبيله الثلاثه هذوك اللي قبلوهم هذوما كوبي دو داني افي تاكس دابيتاسيون ولا تاكس فونسيير ولا كونترا دو باي، هذوما اللي قبلوهم. وشي اخر وفوتوكوبي تاع السيد اللي مبرجيكم. ابخي تحطوهم في بريه، ومن المستحسن تبعثوهم افيك ان اكوزي دو ريسبسيون بيسك علاه كما تبعثوش افيك ان اكوزي دو ريسبسيون قادر يروح الدوسي، بصح افيك ان اكوزي عندكم ديجا دليل بلي ديبوزيتو. هذه هي، وربي يسهل للجميع ان شاء الله. وكاش ما واحد يعني يحتاج معلومات ولا يقول لي برك يخلي لي كومونتير نقدر نعاون. بالك حاجه انا ما تولهتلهاش في لا فيديو نعاود نقولها له. وبالنسبه للناس اللي حابه دير اون ليني ما بقاش وقت بزاف، وانت كدير اون ليني قادر بعد سمانه يريبوندي عليك. هو الوقت ما بقاش بزاف اللي غرضوا دار من قبل، وما بداو في افريل حنا في جوان درك، وانا ما قعدتش باه نعاود نفكركم. مي هو من المستحسن الواحد مادام اول مره يديكلاري بار بابي سا ميو كيما درت انا اول مره. هذه هي، وربي يسهل لكم ان شاء الله.